السلام عليكم. قبل بداية الفيديو لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل جرس التنبيهات وتخلي اشعارات على الكل، وتنزل تنطينا تعليق يخبل مثل وجهك، واهم شيء تشترك، لان اذا ما اشتركت راح يفوتك الكثير. ايضا بطريقك شوف رابط ملح وبيناتنا نفس وعطسه، يعني حرام والله، حرام حرام ما غيره، وحرام كل هذا الوقت اللي عاشه وياي بتعب وضيم. عمر هذا. بفلاونزا، يا ما تحمل الفلاونزا يا أي ما والله. تعذب سببي. وش حالاته بالانفلونزا، يجر النفس ها كبر. إيه، سيد هيك تحسينه ملك من يتنفس، تبي لك الدنيا العباس. كلها. ايه، اشفط الهواء شفوط، وخير من الله. يعني اخويا، شو اقول لك؟ يعني شو اسولف لك؟ اي والله. يعني لا ما يهم له. مستفاد من يمه بهواي شغلات يعني. والله. نقدر. والله تكيه الصبابة من البداية. اي، يعني ليش لو انا تجي العب؟ عدله، لو ما تجي بعد عدله. اي، لو هو لو يريد الله سبحانه وتعالى كان هي من طلعنا حلو، بس ما من راد. البداية. لا، هو النزله هيك نموذج نمشي امورنا بي. اي والله، اي والله. شلونك خويا دكتور وميض، شلونه؟ والله بخير بهالدوام هذا. عساه بالخير يا رب. الله والله يسلمك. انا عساك انت واهل بيتك كلكم بالخير. بدون قلب شوي. والله انا على اساس باكر اروح للجامعه. يا الله. خابروني، لا والله خابروني، قالوا نشوفك وكذا. بس شوفه. اي، يعني الولد الاصدقاء. خطيه. اي، قالوا نريد نشوفك وكذا، قلت لهم ان شاء الله. اني اول مرة شفتك بالكلية يا ابني، من كنت اني طالبه. هاي يا سنة؟ بال 2000 16 تقريبا او 17. ايه. لا لا. 17. 18 18. 18 يمكن، لو 18 لو 17. لا لا، 18. ايه. لان داومت بيها و شفتك بالصباحي. اي صح. جيت ريقت بالنادي، وكان صديقاتي قالوا يا تعالي سمير، تعالي سمير، علي سمير. اتذكر كانت شنبق لنبق حكايتك. اي، هاي بال 2018 تقريبا. اي عافية، يلا ان شاء الله ترجع بجاه النبي. ان شاء الله بجاه محمد وال محمد. امين. بس بركت، لانه لحد الان انه قالوا لحد نص السنه، بركت الله يطون هذا القرار يشملني مال ترقيم قيد. إيه ان شاء الله. لا شمل مال الترقيم قيد ارجع، لانه مو انت عرفتي انه إيه. قعدت ما داومت إيه، بسبب صحيح. ظروف وكذا. اي والله، هي للاسف اخر ايام، يلا سهلة ترجع. ما خليت دكتور اذا ما رحت له وقال تدلل وهاي، بس الا من الوزاره، لازم من الوزارة ومن التعليم العالي وهوسه، يعني مرتين. هو فكرت عليه. إيه، هو لحد الان باوع السنة لحد الان التعليم كله مخربط، يعني يعني القوانين مالتهم لحد الان ما طلعت. كل سنة ورا ما يداومون الاولية وكذا يطلع. الوزارة تنطي. نعم، يطلع. قرارات. قرارات تطلع. سنة صح. ماكو على حظك. صحيح، يلا نشوف بركة الله. بركة الله. اخويا، اني اسفه يعني زعجتك. لا هسه. لا بالعكس، لا بالعكس، اخت عزيزه، وتحياتي لك وتحياتي الدكتور امير، سلامي له هواي هواي. بدون عمرك يوصل. بالعكس. تحياتنا للاهل، بوسات كبيرة للارا. يوصل يوصل خويا، مع بدون السلامة. عمرك، تصبح على تحياتي خير لكم. علاوي، مع السلامة. هلا بيس خويا، هلا. هلا وعيني، هلا وقلبي، راح علاوي. رقبتك انكسرت، شنو حجي بروح ابوك؟ والله ما ادري. يلا باي، يلا باي. هاي منو تريد تصعد بعد؟ هلا خيي، هلا دادي، هلا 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 هلا. علي سمير العلم، مشتاقي لك. راح علاوي بالضيم تنشد علي. اول بث بي علي سمير ومحترم. لا، علي سمير دوم محترم، ليش هيك؟ مرحبا، مرحبتين، اهلين، اهلا وسهلا، هلا بيكم، هلا عيني، هلا قلبي. هاي منو البنية تريد تصعد ويانا؟ سميرة يعني ما ادري يعني ايش تقصدين. الله حيو بالطيبة، الله محيي اصلك، اهلا وسهلا، مرحبتين، براحب، هلا قلبي، هلا عمري، هلا هباوي، هلا. واقول لك الحبيب شنو؟ والله يا ما افتهمت شنو. شلونك؟ هلا قلبي، اني زينة الحمد لله. يلا انتظروا، خلينا نصعد حجية نعناعة. علي سمير شبيه مستحي من عندك؟ لان احنا انا وياه زملاء بالكلية، فيعني. ما ادري، مستحي من عندي، ما ادري ليش. من وين انتي؟ اني من المطبخ. اراويك المطبخ مالتي؟ يا هذا مطبخي، هاي الصدرية مالتي مال الماعين، بعدين اعلقها ومسوي عاملة كده هو. هذا الميز مالتي مال طعام، وهاي السلة مالتي مال ورد، وهاي stand مالتي مال شموع، وهنا اكو تمر. من يحب التمر؟ هذا مدري شو يسموه، برحي، مدري شو يسموه، تمن برحي، شنو تمر برحي. هلا قلبي، ساعديني ساعديني ساعديني. أول مرة أشوفك، أول مرة أشوفك، عرفينا عليك. أول مرة أشوفك حبيت شخص، شكرا جزيلا، فدوى لعمرك. الابتسامة إيش بيها؟ أنا وعلي سويناها. شلون؟ أريد تمر. إي هذا التمر كلش طيب، يكون هالشكل هذا، يعني لين ما أعرف شنو، طيب والله، بس مو زين واحد ياكل تمر بالليل، يتخمر بالمعدة ويسوي لكم انتفاخات، ثاني يوم القولون مالتكم يبدي يطق اصبعتين، طرط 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 طرط. فلا تاكلون بالليل تمر. اكلوا ثلاثة تمر خايبة. فحد يو اشتهيت تمر يا اخوي، ايش مدريني بعد اختك انا مدري شهيتك، اسفة اعتذر. بس سويت الابتسامة، سويت الابتسامة صارت يمكن ب600 دولار. ممكن اتعرف عليك؟ من البث؟ وين البث مالتي؟ من المطبخ والله، مبين المطبخ، هذا مطبخ. الرمان يفيد بالليل، عاشت ايدك. الرمان يفيد بالليل اذا اكلتوه هو واللب مالته، هذا الابيض، اللب ماله يفيد كلش حلو بالليل، لان شنو يعني يداوي المعده وهيك امور. بس التمر بالليل ابد مو زين. الصبح تاكلون ثلاث تمرات او خمس تمرات او سبعه، يعني شيء فردي مو زوجي. ليش؟ الشغلات الفردية يعني ما تتصل شيء بشيء وتسوي لنا سكريات بالجسم، فالشغلات فردية اكلوا التمر. هي سنة عن النبي، لكن علميا اثبتوه انه هي زين. بس من بغداد؟ لا، مو من بغداد. مطبخكم هيك احلى من استقبال مالتنا. فدوين، شكرا. باكر افتح لكم بث اراويكم شلون مرتبته. خشمك ايش بيه؟ ايش مدريني ايش بيه، اعوجه في حاجب، كيفك، شوفه شوفه. صعدي محسن، ما ادري والله. سووا tag لمحسن، بلكي يجي يصعد ويانا. سووا له tag لمحسن، سووا له tag.